سئلت شكون عقد الزواج تاع ادم وحواء، قال لك لان ما كانش كاين ائمة، شكون عقد لهم؟ سئلت عن كلب اهل الكهف، شكون هو؟ دوبامان ولا caniche ولا chien berger. سئلت عن نملة سيدنا سليمان، واش من لغة هدرت، بالانجليزية ولا بالعربية؟ سئلت عن لغة اهل الجنة، باش يهضروا، واحد يقول بالعربية، الاخر يقول بالقبيليه، فكان جوابي: ادخلها وهضر باي لغة شئت، المهم برك ادخل الى الجنة. سالني انسان، قال لي في الطريق السريع وقع حادث مرور، مات انسان، قال لي لما رفدوه الحماية المدنية طاح صباطه، قال لي رحت ديت هذاك الصباط وبعته، فتألمت من قلبي، كيف يستطيع انسان يدير، يشوف راجل يموت في الطريق السريع ويدي الحذاء تاعو ويبيعه. فسالتني امراة، قالت لي عندي وليدي عنده 9 شهور ملي مات واني حاصله واش ندير به. فانا تعجبت، كيف 9 شهور؟ قلت لها وين راهو؟ قالت لي يعني حطته في.